السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل غرزة الآيس كريم. غرزة شكلها جديد ومميز وبسيطة وسهلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول أعجابكم. ما تنسوش فضل ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. ينفع نشتغل ايه بغرزتنا النهارده؟ نقدر نشتغل بيها حاجات كتير جدا. تقدري تشغلي بيها شال مستطيل، تقدري تشغلي منها شنطه، تقدري تشغلي منها مقلمه، نقدر نشغل منها مفرش للسرير او بطانيه للبيبي او كوفيه، او نقدر نعمل منها اي حاجه احنا حابينها. هنستخدم 3 ألوان. هستخدم اللون للون البسكوتة، وهستخدم اللون اللي هو الأصفر للون الآيس كريم نفسه سواء مانجا أو ليمون، وهستخدم اللون اللي هو الأزرق لقاعدة المفرش. وزي ما انتوا حابين تبدلوا في الألوان زي ما انتوا عاوزين، بس على شرط ان اللون طبعا الخاص بالبسكوتة يكون لون مقارب للون البسكوت الآيس كريم. هستخدم معاكم هو خيط صوف، يعني مقارب للسميك شوية، هو متوسط السمك بس على سميك، مع إبرة رقم 4 مليمتر. هو ده خيوط بولو زي ما احنا شايفين SU. ومعايا هنا ناكو فيزون. التلاتة أو الاتنين هيكونوا مقاس واحد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسيب مسافة من الخيط، بسم الله الرحمن الرحيم، وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء، ابتدي ارتفاع مجموعة سلاسل، بسم الله الرحمن الرحيم. بقفل عقدة بداية وبيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف خيط واخرج منها، بسم الله 1 2 3 4 5 6 7 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20. هشتغل على 20 غرزة، وأول غرزة عندي بيكون غرزة عمود بلفة برتفع 1 2 3، وهعتبرها أول غرزة عمود بلفة فوق السلسلة رقم 4. كده 1 2 3 4 بسيبهم واروح للسلسلة رقم 5 وابتدي اشتغل عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة بقى حلقتين، بدخل في الفراغ رقم 5، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بتبقوا 2، بلف الخيط واخرج منه. كده اشتغلت عمود 2، وفي كل غرزة من غرز السلاسل اللي اشتغلناهم بيكون عندي غرزة عمود بلفة. ده 1 2 3 4، وبكمل غرزة عمود لغاية ما اوصل لنهاية السطر. زي ما احنا شايفين كده خلصنا 20 عمود على السطر الأول كله. برتفع 1 2 3 سلسلة، وبعتبرها عمود بلفة فوق الفراغ الأول، والف شغلي الناحية التانية. الفراغ الأول خلاص اشتغلت فوقيه، بعد كده 1، بدخل في اللي بعده أشغل كمان عمود، يبقى 2، اللي بعده 3، اللي بعده رقم 4 هيكون آخر عمود باللون اللبني في المكان ده. وببتدي أغير اللون للون اللي هو لون البسكوت. هلف الخيط، هدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب اللون الازرق بس طبعا بسحبه معايا في خلف الشغل، لاننا في النهايه ببتدي اسحبه تاني واشتغل بيه. بقفل الخيط بقى التاني عقدة بداية، بسحب اللون الجديد من الحلقتين الموجودين عندي على الابره. اللون الازرق معايا في ظهر حرف الفي زي ما احنا شايفين، ابتدي اشتغل عليه هو، وكمان الخيط اللي هو الزياده دوت. هبتدي اشتغل في المكان ده عمود بلفة، وفي نهاية العمود ده ببتدي ارجع تاني للون الازرق. هلف الخيط وادخل، هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هسيب اللون اللي هو اللون الطوبي ده، واسحب تاني الازرق، بس معايا اللون الطوبي بردك هنا يا بنات. تمام. واسحب بقى من الحلقتين دول الخيط الازرق زي ما احنا شايفين بالشكل ده. الغرزة بتاعتنا هي عبارة عن تداخلات في الالوان كتير، ناخد بالنا ونركز من النقطة دي يا بنات. ارجع اشتغل 9 عمود كده، 1 2 3 4. الخيط طبعا اللونين واضحين ويمكن معايا شوية بس عشان هما فتلتين، لكن لما هتبقى فتلة واحدة ما بيكونش باين. 5 6 7 8 9. هغير فيها اللون
بلف الخيط واخرج من حلقتين، هسيب الازرق هنا جهة اللي هي الجهة اللي عندي، وهسحب اللون البسكوت لون الطوبي من الحلقتين اللي عندي. هشغل عمود واحد، وفي نهاية العمود ده برجع تاني للون الازرق، باخد منه حلقتين، هسيب تاني الطوبي واسحب الازرق، اخرج بيه من الحلقتين اللي عندي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طبعا البنات اللي لسه اول مرة يتابعوا معايا، دي طريقة تبديل الالوان بالنسبة لغرزة العمود بلف في منتصف الشغل. هكمل بعد كده الغرز الباقيالي هيكونوا 5، 1 2 3 4 5. جايب كيرف مايل هتكون اخر سلسلة ارتفاع عندي هنا يا بنات، باخد منها حلقتين. لسه مستمرة باللون الازرق، بس هسحب بردك معايا اللون اللي هو البني ايه في الخلف. بصوا احنا من الجهتين هتبصوا تلاقوا ايه الغرزة بتاعتنا ليها وش واحد، وشين عفوا. الخيط بقى اللي هو الزيادة اللي انا بسحبه بداية الخيط حتى كده خلاص، وببتدي اقص الزيادة. هبتدي ارتفع السطر اللي جاي، محتاجة طبعا ارفع معايا الخيط اللي هو لون البسكوت، وارتفاع 1 2 3 سلسلة، والف شغل الناحية التانية، وبسحب بقى اللون اللي هو ايه البسكوت معايا. اول فراغ انا خلاص اشتغلت فوقيه 3 سلاسل، اروح بقى للفراغ اللي بعده اشتغل كمان عمود، والفراغين اللي جايين بشغلهم مع بعض. ازاي بنعمل كده؟ بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابره 3 حلقات، بلف خيط واخرج من حلقتين بس واخلي الاخيره، هرجع الف الخيط ادخل فراغي التاني، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. كده بقى معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما التلاتة مع بعض. بس انا عشان انا محتاجه اغير اللون للمكان اللي جاي، برجع بقى مش باخد باللون الازرق، لا، هسيب الازرق تحت وهسحب اللون الجديد من الثلاث حلقات الموجودين عندي على الابره. هسيب فراغ قبل العمود البني وفراغ بعده، يعني هسيب ده مش هشتغل فيه خالص واروح للعمود البني ده اشتغل 3 عمود بلفه، في تالت عمود منهم بغير اللون للون الازرق تاني. 1 2 3. هسيب اللون البني، انا محتاجه بس ايه اعدل الاتجاهات صح كده، لا كده صح، واسحب اللون الازرق من الحلقتين اللي عندي على الابره بالشكل ده. هلف الخيط على الابره، بسيب فراغ وبروح للفراغين اللي بعديهم باخدهم مع بعض. 1 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين اهو. تبتدي طبعا بسكوتة الايس كريم تبدأ تبان معانا، قرطاس ايس الكريم. بعد كده الثلاث غرز اللي جايين هشتغل فيهم 3 غرز بس، كل واحدة فيهم واحدة. 1 2 3. الغرزتين اللي جايين مع بعض تناقص ديكريس. 1 2 معايا الحلقتين بتوعهم الحلقة الأساسية يبقوا 3. هسحب بإيه يا بنات؟ مش هسحب بالأزرق، هسحب باللون البسكوتة، لأني محتاجة أروح أشتغل خلاص في مكان البسكوتة. وبسحب معايا الخيوط كلها ورا، شايفين يعني لما بسيب البني ببقى سحباه ورا، لما بسيب الأزرق ببقى سحباه ورا. هسيب عمود قبل لون البسكوتة واروح أشتغل في اللي بعده 3 عمود بلفة. 1 2. وفي رقم 3 طبعا بغير اللون للون الأزرق تاني. 3 بخرج من حلقتين، هسيب البني وأسحب الأزرق من الحلقتين الباقيين عندي. هسيب فراغ واروح اخد الفراغين اللي جايين مع بعض. 1 2. واخر عمود عندي بشتغله ايه لوحده. مننساش ان احنا كان عندنا في السطر الاول خالص، مش الاول خالص، اللي هو الاول بالنسبة للبسكوتة كان عندي 5 5 قبل العمود، وبعد كده في النهاية كان عندي 4 يا بنات. تمام، عشان اكمل العدد 9، عشان ما تقولوش احنا اشتغلنا هنا في البداية عمود عمودين وبعد كده جمعنا 2 وهنا جمعنا 2 و1 بس، لا،
احنا طبيعي كده كده عندنا 5 و4، فاحنا بنشوف العدد عندنا قد ايه ونشتغل على الاساس ده. محتاجة اسحب بردك الخيط ده، هرتفع 1 2 3 سلسلة والف شغلي الناحية التانية. هنا بدايتي هتلاقوها ايه، العمود الاول والتاني، هدخل اخد معاه التاني على طول بالشكل دوت، وابتدي اغير اللون للون البسكوتة. تمام يا بنات. اول غرزة باللون البني بشغل فوقيها 2 عمود بلف، 1 2، واللي في المنتصف عمود 1، واللي جاية 2 عمود بلفة، وبغير اللون في اخر عمود، 1 2، هسيب البني وهسحب الازرق، واسحب من الحلقتين الموجودين عندي، واظبط طول الغرزة بالشكل ده زي ما احنا شايفين. العمودين اللي بعد البسكوتة باخدهم مع بعض بكريز تناقص، وعمود 1 لوحده على بعضه كامل، وارجع اخد عمودين مع بعض واغير اللون في اخر 3 حلقات كده، 1 2، نسيب الازرق هنا ونسحب اللون البني، اسحب من ال3 حلقات زي ما عملنا في البسكوتة الاولى. بعمل هنا 2 1 2، 1 عمود، تاني عمود في نفس الفراغ، العمود اللي في المنتصف الاوسط عمود 1 بس، العمود الاخير عليه 2 عمود انكريز تزايد، وفي اخر واحد بغير تاني اللون للون الازرق. العمودين دول باخدهم مع بعض، 1 2، وهنا دي طبعا جهة ال5 أعمدة اللي كانوا عندي من تحت، فبالتالي بشتغل كمان عمود بلفة. في المكان ده احنا كده خلاص ابتدينا كملنا مكان البسكوتة بالكامل يا بنات. زي ما احنا شايفين احنا كده باين عندنا خلاص شكل البسكوتة الخاص بشكل الايس كريم. نعدل بس الغرز بتاعتنا اهو من الجهتين، هتلاقوه شكل واحد بالشكل ده. السطر اللي جاي هبتدي بقى اضيف الايس كريم نفسه. ببتدي ارتفع باللون الازرق، بس هسحب معايا اللون ده برضك لاني محتاجة السطر الجاي ابتدي اسحبه من الجهة دي. 1 2 3، واسحب اللون البني معايا في الخلف، مش هشتغل بيه في السطر ده بس محتاجة ان انا اسحبه الجهة التانية. العمود الاول اشتغلت فوقيه عمود، العمود التاني هشتغل فوقيه 2 عمود، 1 2، يبقى كده اشتغلت 1 2 3. محتاجة كمان عمود فوق اول عمود عندي هنا، بس في اخر العمود دوت هلف الخيط واخرج من حلقتين باللون الازرق، هاخد بقى الاتنين الخيط ده معايا واسحب اللون الجديد من الحلقة عندي على الابرة. الغرزة اللي جاية ببتدي اروح اشتغل فيها ايه يا بنات، هشتغل فيها غرزة بفر مكونة من 4 لفات. بلف الخيط بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج واسحب لفوق، 1، تاني مرة بلف الخيط ادخل اسحب الخيط واخرج، 2 3 4. حابين تزودوا حجم الباف مفيش مشكلة، نعمل لفة او لفتين كمان عادي. هلف الخيط واخرج من كل الحلقات ما عدا الحلقة الأخيرة، هلف الخيط واخرج كده من الحلقتين باقيين عندي. الغرزة اللي جاية بتكون غرزة عمود بلفة، بس هتكون معايا بنفس اللون الأصفر. الغرزة اللي جاية غرزة بف، 1 2 3 4 5، الف الخيط واخرج من حلقتين. هسيب بقى ايه، هنسحب كمان الحلقتين دول من هنا عشان بس ما تتلخبطوش في غرزة البف. هسحب بقى اللون الاصفر مع اللون البسكوتة في خلف الشغل، وابتدي بقى اشتغل على العمود اللي جاي غرزة عمود بلفة. اظبطوا بس ايه الشغل بالشكل ده.
انا كده اشتغلت ايه؟ بف عمود بف، ورجعت اشتغلت هنا عمود بلف عادي زي ما احنا شايفين. كده اشتغلنا هنا واحد. في الغرزة اللي جاية هشتغل اتنين، يبقى واحد اتنين، يبقى كده معايا تلاتة، واللي جاي أربعة، واللي جاي هشتغل فيه اتنين، خمسة، ستة، واللي جاي واحد، يبقوا سبعة في المنتصف. بغير اللون طبعا هنا دلوقتي تاني باللون الأصفر. غرزة بف، واحد اتنين تلاتة أربعة خمسة، عمود، غرزة بف. اسيب الأصفر، ابتدي اسحب تاني الأزرق من الحلقة دي على طول اهو، او بروح اشتغل مباشرة في العمود، عمود بلفة واحد بالشكل ده اهو. احنا الجهة اللي احنا اشتغلنا فيها دي كانت الجهة اللي هي طبعا ايه بتاعة الخمس اعمدة البداية، مع هنا دي الجهة اللي فيها الاربعة. اشتغل بقى في العمود اللي جاي مرتين، واحد اتنين، والعمود الاخير عمود. يبقى كده عندي كام عمود في النهاية يا بنات؟ لا عفوا يا بنات، هو الفراغ الاخير عندي هو فراغ واحد بس اللي احنا اشتغلنا فيه العمودين دول. يبقى عندي في النهاية 3 عمود بلفة زي ما احنا ايه شايفين. بتبتدي تظبطي شغلك بالشكل ده. السطر اللي جاي هبتدي، بس هرفع معايا الخيوط دي، ارتفع، بسم الله، واحد اتنين تلاتة، هسحب الخيوط دي معايا في الخلف. اشتغلت كده فوق اول عمود، هروح لتاني عمود بشتغل عمود اتنين تلاتة، وفوق غرزة الباف كمان عمود، يبقى أربعة، وبغير اللون للون الايس كريم، بسحبه من اخر حلقتين موجودين عندي. فوق غرزة العمود اللي كانت عندي تحت بشتغل غرزة بف، واحد اتنين تلاتة أربعة، وممكن نزودها زي ما اتفقنا مع بعض. هلف الخيط واخرج من الحلقات كلها ما عدا الحلقة الأخيرة. ممكن ألف الخيط واخرج من الحلقات وارجع ألف الخيط واخرج منه، وممكن أسيب اللون الأصفر دلوقتي وابتدي أسحب تاني الأزرق، أسحبه هو من الحلقتين الباقيين عندي على الإبرة بالشكل ده. هكمل بقى عمود اتنين تلاتة، في رقم أربعة هغير اللون للون البسكوتة، اللون الطوبي. دي ببتدي أسس بسكوتة أو آيس كريم جديد في المنتصف هنا ما بين الاتنين اللي احنا اشتغلناهم للسطر أو المجموعة اللي جاية. وفي السطر اللي جاي طبعا بيكون احنا كده كونا مجموعة جديدة هنا فوق، بتتكون عندي في الأماكن اللي احنا كوناها دي يا بنات. اشتغل هنا عمود، وفي نهاية العمود هرجع تاني للون الأزرق، بشتغل واحد اتنين تلاتة، هنا العمود ده مننساهوش، وغرزة الباف أربعة. ابتدي اغير في غرزة الباف اللون للون الأصفر، واشتغل فوق العمود غرزة باف واحدة، واحد اتنين تلاتة أربعة، سيبها واسحب تاني الأزرق من الحلقتين الباقيين عندي.
وارجع اشتغل على غرزة الباف عندي هنا. الخيط ده يا بنات خيط البداية خالص، يعني ده ايه مش حاجة معانا، ده الخيط اللي احنا اشتغلنا عليه بتاع البداية. 1 2 3 4 فاضلي عمود بشتغله باللون البني، يعني بغير في اخر حلقتين ارجع تاني باللون البني بالشكل ده زي ما احنا شايفين. هشتغل بقى اخر عمود عندي. كده بيكون طبعا شكل الايس كريم اكتمل معانا، وابتدينا نكون مجموعتين جداد، هيكون واحدة هنا وواحدة هنا يا بنات زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. السطر اللي جاي ببتدي اشتغل على المكان دوت، بس انا مش محتاجة اسحب الاصفر دلوقتي يا بنات، انا هسحب بس ايه اللون الازرق. ببتدي اكرر بقى اللي احنا كنا بنشغله تحت، هسحب الازرق بس معايا كده، برتفع 1 2 3، وفي نفس الفراغ هو الاول بدخل واشغل كمان عمود بلف، بحيث ان انا زي ما كنت بشغل هنا عمودين في بداية الزاوية، انا بعتبر نفسي هنا بشتغل نص ايس كريم. بشتغل عمودين بس في العمود التاني هبتدي ارجع تاني للون الازرق، هسيب بقى الطوبي واسحب الازرق من الحلقتين بالشكل ده. هبتدي اسيب عمود، فاكرين كنا بنسيب عمود واروح اشتغل عمودين مع بعض، 1 2 واسحبهم. مش محتاجة اسحب الاصفر، بسيبه في نفس الاتجاه ده، هرجع له تاني السطر اللي احنا فيه والسطر اللي بعده، وبعد كده برجع اسحبه تاني من الجهة التانية. هرجع بعد كده بعد ما اشتغلت عمودين مع بعض بشتغل 3 عمود فوق 3 فراغات، 1 2 3، يعني كأني بكرر زي ما احنا اشتغلنا تحت بالظبط يا بنات. كل مجموعة جديدة بكرر نفس الخطوات اللي اشتغلناها في السطور اللي فاتت. ارجع اخد، احنا طبعا قبل الايس كريم بسيب عمود وباخد اللي قبل منه الاتنين اللي قبل منه مع بعض، 1 2 مع بعض، وبغير للون ايه تاني، هسيب الازرق هنا واسحب بقى ايه اللون البني، هسحبه من الحلقتين الثلاث حلقات دول، واروح اسيب عمود قبل وعمود بعد وبشتغل في المنتصف 3 عمود، 1 2 3. هنا اشتغلت عمودين تمام، هكملهم في نهاية السطر بعمود واحد بس في اخر فراغ. هرجع اسيب فراغ واشتغل عمودين مع بعض، 1 لا عفوا يا بنات احنا هنغير اللون في دي، بشتغل بقى بالازرق، بسيب فراغ واروح اشتغل عمودين مع بعض، 1 2، احنا بس بنشتغل 3 ونغير في اخر الحلقات بتاعتنا. باخد الثلاث حلقات مع بعض كده، بشتغل بعد منهم كام فراغ، 1 2، فكي بس شوية من الخيط الازرق كده. اشتغلنا كام بعد ما غيرنا، اشتغلنا 2 مع بعض كده، 1 2 فاضل لنا 1 يبقوا 3، ما بين كل مجموعة 3. العمودين اللي جايين هيكونوا مع بعض، 1 2، وهبتدي اشتغل العمود اللي جاي باللون البني، هيكون مكمل معايا للتلاتة دول، 1 2 وده التالت زي ما بنشتغل 1 2 3 تمام، في اخر سلسلة ارتفاع 1 2 3. بكمل بنفس اللون، بسحب بس معايا هنا، هرتفع 1 2 3، هلف شغل الناحية التانية. احنا كنا فوق اول عمود من العمودين اللي هم زي المنتصف، هنا كنا هنا بنشتغل مرتين وهنا بنشتغل مرتين، هعتبر نفسي هنا فوق العمود اللي هو يعتبر على اليسار، واشتغل فيه كمان عمود بنفس اللون البني، وبرجع اغير اللون للون الازرق لاني محتاجة بعد كده اشتغل ايه باللون الازرق. باخد
العمودين اللي جايين مع بعض، 1 2، بسحبهم مع بعض زي ما احنا شايفين. ارجع اشتغل عمود والعمودين اللي بعديهم مع بعض، 1 2، وبرجع بعد كده بقى اشتغل زي ما كنت بشتغل تحت يا بنات، فوق العمود الاول مرتين، فوق العمود اللي بعده مرة، فوق العمود الاخير مرتين. يعني هسحب اللون البني من الثلاث حلقات ومعايا الازرق في الخلف. اول عمود بشتغل عليه مرتين، 1 2، اللي بعده 1، اللي بعده 2، وبغير اللون في اخر عمود. وبفكر نفسي طبعا وانا بتكلم ان احنا بنغير اللون في اخر عمود، علشان دايما النقطة دي ايه، بنندمج واحنا شغالين، ممكن ما ناخدش بالنا. برجع اكرر عمودين عمود عمودين، 1 لنصه والتاني لنصه، واسحبهم مع بعض، عمود 1 كامل، عمودين مع بعض ديكريس، 1 2، نسحب اللون البني زي ما احنا شايفين. اول عمود بقى هنا هشتغل عليه عمودين، 1 2، والعمود الاخير عمود 1 بس، لان هو مكان العمود اللي في المنتصف عندي في المجموعة، 1. وهبتدي بقى اسحب انهي لون يا بنات، وبخلي معايا طبعا كل الالوان على الابرة، بس بسحب اللون الاصفر، بظبط الاطوال بتاعتي بالشكل ده. هي اللون الاخير اللي اشتغلت بيه البني، بفضل اسحب اشد في الخيوط كده عشان اظبط الاطوال بتاعتي. لا يا بنات، احنا مش هنسحب الاصفر، عفوا احنا هنسحب الازرق. بدايتي بتكون باللون الازرق في البداية، بس الاصفر برضك هيكون معايا. يعني بخلي الالوان كلها عندي على الابرة، وببتدي اسحب اللون الازرق، هبتدي اشتغل بيه اول غرزة موجود عندي بالشكل ده. هرتفع بقى 1 2 3، وبعتبره غرزة عمود بلفة 1. وبعد كده ببتدي بقى اسحب اللون الاصفر من الخلف، هسحبه كده من الحلقة دي. الغرزة اللي جاية ببتدي اشتغل فيها غرزة بف، 1 2 3 4، هلف الخيط واخرج من الحلقات كلها ما عدا الحلقة الاخيرة. هسيب اللون الاصفر تاني وارجع للازرق، اسحبه من الحلقتين. الغرزة اللي بعدها عمود، الغرزة اللي جاية عمودين، 1 2 في نفس الفراغ، اللي جاية عمود 1، اللي جاية عمودين، 1 2 في نفس الفراغ، اللي جاية عمود، وابتدي اغير اللون للون الاصفر واشتغل بمكان الايس كريم بالشكل ده اهو. بشتغل بف عمود بف، عمود في الفراغ اللي بعده بف، بسحب اللون الازرق. غرزتنا بس متعبة شوية يا بنات في انك بتسيبي خيط وتسحبي خيط بالشكل ده، لازم نركز في الالوان كويس. بشتغل عمود على العمود البني اللي تحت، عمودين على العمود اللي جاي، 1 2، عمود 1 على العمود ده،
عمودين على العمود اللي جاي، 1 2 عمود واحد في العمود اللي جاي، واتبقى لي عمود هغير للون الاصفر عشان اشتغل فوقيه اخر غرزة بغرزة البف. بتكون في تالت سلسلة ارتفاع 1 2 رقم 3. 1 2 3 4 بالشكل ده زي ما احنا شايفين كده. بصوا احنا عندنا طبعا دي ودي بيكونوا لي واحدة، واللي في المنتصف دي واحدة زي ما احنا شايفين يا بنات. السطر اللي جاي هيكون السطر الاخير بالنسبة لنا، وبعد كده ببتدي اكرر بنفس الطريقة الخطوات اللي اشتغلناها مع بعض. السطر اللي جاي بيكون بدايته باللون الازرق، برتفع 1 2 3، وده بيكون عمود فوق غرزة الباف نفسها، وبعد كده ببتدي اشتغل على الاعمدة اللي بعدها كده. 1 2 3، وابتدي اغير اللون لان انا محتاجة اشتغل 1 2 3 4. بنكرر تاني مرحلة الاربعة وارجع اكون مجموعات جديدة من الايس كريم، وبتكون فوق المجموعات اللي هي في المجموعة الاولى، يعني فوق المكان ده. ده المكان هشتغل فيه عمود واغير اللون في نهايته للازرق تاني. واحد 2 3 4، بغير اللون للون الاصفر وابتدي اشتغل تاني الايس كريم نفسه. غرزة باف واحدة فوق غرزة العمود اللي في منتصف الاتنين باف. 1 2 3 4، اسحب بالشكل ده، برجع تاني للون الازرق. لا ما تتلبكوش الله يرضى عليكم لسه ورانا شغل. اكمل 1 بسم الله 2 3 4، وفي اخر الاربعة بغير للون البسكوت واشتغل عمود، وفي اخره ارجع تاني للازرق، وخيوطي كلها بتتسحب معايا من الخلف علشان وقت ما احتاج لحاجة اسحبها. 1 2 3 زي ما احنا شايفين. بكمل 4، في رقم 4 بغير للون الاصفر واسحب تاني بالشكل ده، واكمل غرزة باف فوق تالت سلسلة ارتفاع. 1 2 3 4، وبكده خلاص بكون خلصت المجموعتين او المرحلتين اللي انتوا هتبتدوا بعد كده تكرروا وترتفعوا بقى لغاية ما توصلوا لنهاية الشغل بنفس الطريقة دي. كانت غرزتي النهاردة، يمكن تكون طويلة شوية لكن زي ما احنا شايفين قد ايه جميلة غرزة الايس كريم. احنا اشتغلنا مع بعض شكل للايس كريم زمان، بس كانت الكب كيك شكلها سهل وبسيط، وكمان شغلنا الايس كريم بس بشكل مختلف. دي كمان شكل مختلف وجديد، تحسوه 3D جميل من الوجهين، حلو قوي. الغرزة تقيل لان زي ما احنا شايفين احنا بنسحب الخيوط معانا تحت الشغل. اتمنى ان غرزتي النهارده تكون سهله وبسيطه عليكم، وكمان تنفذوا بيها اعمال كتير حلوه. ابعتولي صور الحاجات دي، انا بحب اشوف اشغالكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من ويم. تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس لتوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.